السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. رشاش الشيباني هو أحد أكثر اللصوص شهرة ممن مروا على المملكة العربية السعودية، وصاحب أخطر تشكيل عصابي في تاريخ المملكة، حيث أنه كان يقوم بالعديد من العمليات الإجرامية كالسرقة والنهب والقتل وقطع الطريق على المسافرين. ولد رشاش الشيباني في 20 من شهر سبتمبر عام 1960 في مركز حلبان بالقصيم، وكان ابنا لرجل أمن من قبيلة شيبان، وهي أحد فروع قبيلة العتيبي. مات أبوه تاركا رشاش وإخوانه صغارا مع أمهم في فقر مدقع ولم يعاونهم أحد. كبر رشاش وعمل عسكري في قوات الأمن الخاصة، ثم ترك العسكرية وتوجه إلى الشرقية للعمل بشركة مقاولات خاصة، وهنا تحول رشاش لهذا المجرم اللص قاطع الطريق. قام رشاش العتيبي حينها بتشكيل عصابة كاملة تتكون من 6 أشخاص من أقاربه وأصدقائه، فكان رشاش هو القائد وضم إليه 5 وهم أخيه مصلح وابن عمه سعود وأبناء خالته سلطان ومهل وقحص. قام رشاش هو وعصابته بإطلاق النيران على رجل أمن من مكافحة المخدرات يدعى ناصر محمد القحطاني، وقاموا بقتله، وكانت هذه بداية الشرارة. وهنا بدأ الاستنفار الأمني وملاحقتهم، وأصبحوا مطلوبين لدى الأمن السعودي. فرحل رشاش هو وعصابته من الشرقية وتوجهوا إلى قرى نجد، وكان ذلك عام 1987، وتخفوا في الأماكن التي يعرفونها بعيدا عن الأمن، وكان وقتها لا يوجد غير طريق واحد من هذه القرى يؤدي إلى الحجاز، وكان هذا الطريق طريق عام للمسافرين والحجاج والمعتمرين. أقدم رشاش وعصابته في تنفيذ عمليات السرقة ونهب المسافرين على هذا الطريق، حيث كانوا يسرقون المسافرين وما لديهم من ممتلكات، وكان الهدف الأساسي من السرقة والجرائم التي يقوم بها رشاش الشيباني هي من أجل المال فقط. يعتبر رشاش العتيبي من أكثر العصابات التي كانت تشكل خطر على المملكة العربية السعودية في تلك الفترة. نشط رشاش وعصابته في المنطقة الصحراوية الواقعة جنوب غرب نجد وادي الدواسر والسليل، فكانت أخطر المناطق التي تقع فيها عمليات قطع الطريق التي كانت جماعة رشاش تقوم بها، وكانت المجموعة تنتقل بين منطقة وأخرى على طول هذا الطريق في كل مرة يقومون بعملية سرقة به. بدأ هذا التنظيم في قطع طريق المسافرين ونهب ما معهم من أموال ومتاع، وقد كان رشاش يعشق بشكل خاص نوع من السيارات يسمى جيمس البهبهاني، فكانت أي سيارة من هذا النوع تقع تحت يديه يقوم بأخذها، أما باقي السيارات فكان يسلب ممتلكات صاحبها فقط. كما أنهم كانوا ينهبون أيضا الباصات التي كانت تقل السائحين والأجانب الزائرين للمملكة، كما أنهم قتلوا بعضا من رجال الشرطة أثناء محاولة إيقافهم للاشتباه بهم، وهذا من الثابت بالأوراق الرسمية. وقد أثيرت روايات عن أن رشاش الشيباني كان يسرق الأغنياء ليعطي الفقراء، ولكن هذه الروايات لم يثبتها أي دليل. وبسبب هذه العصابة تحولت حياة المسافرين عبر طريق الحجاز إلى رعب، حتى أن الأشخاص كانوا يخشون السفر إلا للضرورة القصوى، وكان من يضطر للسفر في هذا الطريق يودع أهله أولا، حيث كانت الأقاويل المتداولة أنهم كانوا يقتلون الرجال، لكن البعض يقول أنهم كانوا ينهبون ممتلكات المسافرين فقط. وفي كلتا الحالتين فإن هذا التنظيم ارتكب جرائم نقراء في حق المواطنين والوطن. وفي أحد المرات أوقفوا شخص يدعى عبد الله أنور العسيم وقاموا بإطلاق النار عليه، واستولوا على السيارة الهيلوكس الخاصة به. وعندما علمت الشرطة بأمر التشكيل بدأت على الفور في مطاردتهم، لكن هؤلاء الأفراد كانوا يعرفون كل خبايا المنطقة جيدا، فاستطاعوا الهروب من الأمن لعدة أشهر، لكن الشرطة ظلت تطاردهم سواء بالسيارات أو الهليكوبتر، حتى استطاعت القبض على أحد أفراد العصابة بطريقة لم يتم الإعلان عنها، ربما لدواعي أمنية، وكان الفرد الذي تم القبض عليه هو مصلح.
وبعد الضغط عليه لمعرفة معلومات عن هذه العصابة المسلحة ومطاردتها، علم الباقون أن وضعهم أصبح حرجا للغاية وأنهم على وشك الوقوع في قبضة الشرطة، فهربوا جميعا. فعممت الشرطة أوصافهم حتى يتم التعرف عليهم والإبلاغ عنهم. وكان الأخوان سلطان ومهل مختفيان حينها في مركز الصالحية التابع لمحافظة الدوادمي. وفي أحد الأيام ذهب لمغسلة لغسيل ملابسهما ووضعوا ملابسهم عندها، وأخبروا العامل أنهم سيعودون غدا لاستلامها. فلاحظ عامل المغسلة الفتى الهندي أنه يوجد بعض من الدماء على الملابس الخاصة بهم، فأبلغ السلطات على الفور. فتخفت القوات السعودية داخل المغسلة، وارتدت القوات ملابس عمال المغسلة، وانتظرت حتى أتى الرجلان لأخذ ملابسهما في اليوم التالي. وفي ذلك اليوم انتظر سلطان في السيارة ومعه الرشاش، ودخل مهل منفردا المغسلة فتم القبض عليه. وعندما شعر سلطان بأن أخيه تأخر أخذ سلاحه ونزل، فوجد أخوه مقبوض عليه فأطلق النار فأصاب أحد أفراد الأمن، ولم يستطع الاقتراب خوفا على أخيه. فأخذ مهل يصيح على أخيه سلطان: اذبحهم واذبحني. لكن سلطان خشي على أخيه من القتل، وتمكنت السلطات السعودية من القبض عليهما في النهاية، وأودعوهم مع مصلح بالسجن، وتم إحالتهم للمحكمة، وتم الحكم عليهما الثلاثة مهل ومصلح وسلطان بالقصاص. وتم تنفيذ القصاص عام 1409 هجرية الموافق 1989 ميلادية. وتم تضييق الخناق على باقي أفراد العصابة الباقيين، وهم رشاش وسعود وقحص. وفي أحد المرات خرج قحص بسيارته في منطقة الصالحية التابعة لمحافظة الدوادمي، فطاردته قوات الأمن فبادلهم بإطلاق النار. وبعد أن ضاق عليه الخناق من قوات الأمن، لجأ إلى جبل يسمى جبل المكمكية، وكان معه سلاح من نوع كلاشينكوف، وأخذ يطلق النار وهو صاعد. وصارت القوات السعودية تطارده، فكلما صعدوا خلفه حتى اختفى. وبعدها سمعوا صوت إطلاق رصاصة، وعندما وصلت القوات إلى القمة اكتشفت أن قحص لم يكن متبقي معه في سلاحه سوى طلقة واحدة، فقتل نفسه بها. وقد أصيب في هذه العملية بعضا من رجال الأمن بنيران قحص أثناء مطاردته. تبقى من العصابة رشاش وسعود فقط، الذين ضاق الخناق بهما من قوات الأمن السعودية، لكنهما قرروا الهروب إلى اليمن. فقد كان رشاش ذو معرفة تامة بالأماكن، وكانوا يلبسون ملابس سوداء في الليل وملابس بيج في النهار كطريقة للتخفي. وكانوا يتحركون في الأيام القمرية فقط من كل شهر، أي يوم 14 و15 و16، وباقي الأيام يتخفون في الجبال. وبالفعل استطاعوا الفرار لليمن، وذهبوا إلى أحد القبائل في الجوفة اليمنية واستجاروا فيها. ثم ذهب سعود وحده إلى قبيلة جيم في مأرب، تاركا الرشاش في الجوفة اليمنية. وعندما علمت المخابرات السعودية موقعهم بالضبط، تواصلت مع المخابرات اليمنية، والتي بدورها تفاوضت مع تلك القبائل. وبالفعل عقدت المخابرات اليمنية مع القبيلة التي أوتهم اتفاقية، وتم تسليم رشاش إلى القوات السعودية في عام 1989. تم إحالته للمحكمة التي حكمت عليه بالقصاص بعد ثبوت كل التهم عليه. وبالفعل نفذ الحكم فيه في 14 من ربيع الأول عام 1410 هجرية الموافق شهر أكتوبر عام 1989 ميلادية، حيث كان رشاش العتيبي يبلغ من العمر آنذاك حوالي 29 عاما. وتم صلبه لمدة أسبوع أمام ساحة المحكمة بالرياض ليكون عبرة وعظة لغيره ممن يروع الآمنين. تبقى سعود في اليمن كما هو محتميا في قبيلة جهم في مأرب.
تزوج منهما وعاش حياته معهما. بقي سعود هناك لمدة 17 عاما، لكنه كان يحن لوطنه، فتواصل مع السفير السعودي هناك لكي يتواصل مع الحكومة السعودية ليقوموا بالعفو عنه. وبواسطة القبائل اليمنية تم اصطحاب سعود إلى الرياض، حيث تسلمته الشرطة. وبالاطلاع على الملف الخاص به وبالتحقيق معه، وجد أنه لا عليه ما يدين بالشكل الكبير مثل باقي أفراد العصابة، فتم العفو عنه، ويعتبر هو الشخص الوحيد الناجي والذي ما زال على قيد الحياة من هذه العصابة الإجرامية. وقد انتهت بذلك قصة رشاش وعصابته، والذين لاقوا جزاءهم في النهاية بفضل شجاعة رجال الشرطة البواسل، وهم الآن بين يدي الله وهو الحاكم العادل. وبسبب تلك العصابة تم تشكيل أمن الطرق في المملكة العربية السعودية، وتم نشرها على جميع الطرق في المملكة والتي لم تكن موجودة من قبل. وتحظى كل بلد من بلدان العالم بنصيبها من العلماء والمبدعين والمصلحين، كذلك لا تخلو أي بلد من المجرمين. وبينما كان هناك الطالح فهناك أيضا الصالح، وما فعله رشاش لا يسيء إلا لنفسه ولمن عاونه من عصابته، ويبعد كل البعد عن أخلاق أهله وقبيلته. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.